سيجعل الله بعد عسر يسرا. ترى مشاعر قلبك مشتتة، أفكارك مبعثرة، حنين غريب ومؤذي لما فقدت، كسرك البائن، دروبك المتعرجة، أمانيك المتفرقة. هذا وعد من رب العباد، ووعده محقق لا محالة. هذا الوقت كله الذي توهمت أنه لن يمضي سيمضي، وسيشع نور اليسر في داخلك. ردد وقل: ربي، لا أحد يسمع صوت قلبي غيرك، ولا أحد يعرف ما ترسمه مخيلتي من آمال وأحلام غيرك. ربي، إني توكلت عليك، فأنت حسبي ونعم الوكيل. اللهم احفظني من عيون تترقب حياتي، واكفني شرها، وأبعد عني من يود أن يضرني. أعوذ نفسي وعائلتي ومن أحببت بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وقبل أن تنام تكلم مع الله، أخبره بالذنوب التي وعدت ألا تفعلها وكررتها. أخبره أن قلبك مكسور وتحتاج لجبيرة وليس جابر غير الله. أخبره أنك تتألم ولديك أمنيات. ألق بحملك في سجدة ونم خفيف الروح والقلب. دع لطفه يتولاك وقل: يا رب، أفرحني بشيء أنتظر حدوثه. اللهم إني متفائل بعطائك، فاكتب لي ما أتمنى. اللهم أسعدني في أبسط تفاصيل حياتي، وقرب لي الخير. لا تجعل ابتلائي في جسدي ولا في مالي ولا أهلي، وسهل علي ما استثقلته نفسي. فالله يراك تحتار، ثم تسيء الاختيار، ثم يسوقك إلى مسار لم يخطر ببالك أبدا، فتدرك بعد حين أنه هو الصواب والخير لك، فتطمئن وترضى بأن ما أصابك هو من عند الله. فكن راضيا ولو لم تدرك الأسباب، حتى تحظى براحة الجنان والأذهان. لن ينسى لك ربك كل لحظة سعيت فيها لسعادة أحد وأنت المخنوق من حزنك. لن ينسى جودك وبذلك لأشياء تحبها ولم يبذلها لك أحد في يوم من الأيام. لن ينسى خطوتك لجبر الناس وأنت المغمور بكسرك. صدقني، سترى كيف يصنع الله سبحانه بهذا كله. اعلم أن الله سيصلح كل شيء بطريقة مبهرة، فلا تحزن. أوجاعك التي لم يلتفت لها أحد هي تحت عناية الله، لكن حذار أن تمل من الصبر، فلو شاء الله لحقق لك مرادك في طرفة عين. لا تخفى عليه دموع رجائك ولا زفرات همومك. هو لا يعجزه إصلاح حالك وذاتك، لكنه يحب السائلين بإلحاح. إني جزيتهم اليوم بما صبروا. لم يقل بما صلوا أو بما صاموا أو بما تصدقوا، بل بما صبروا، لأن الصبر عبادة تؤديها وأنت تنزف وجعا. توجه إلى الرحيم وقل: يا رب، هذه الروح التي تتأرجح بين ذنب واستقامة ليست مثالية، ولكنها تحبك يا الله. لن تجد أحن من الله عليك. ضع أمنياتك بسجدة وانسها، فوالله لو يعلم الساجد ما يغشاه من الرحمة في سجوده لما رفع رأسه. اذهب إلى الله بضعفك يأتيك بقوته. اذهب إلى الله بذلك
يأتيك بعزته، اذهب إليه بوحشتك يأتيك بأنسه، اذهب إليه بفقرك يأتيك بغناه، اذهب إلى الله بهمك يأتيك بفرجه. الله وحده هو الملجأ والأمان. حينما لا يدرك أحد حجم توجعك، ولا يعلم أحد قدر تخوفك وحزنك وغصتك، طبطب على قلبك ورتل عليه. أوليس الله بأعلم ما في صدور العالمين؟ تذكر دائما أن الله لأوجاعك، الله جارك، وإلى الله جوارك. الله طبيبك وحبيبك ورفيقك.